قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأخذون ومجوزا مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم صدًا كلام مكاني فيه ربي خير ما فأعينوني بقوة يجعل بينكم وبينهم وداما أتوني جبورا حديدي حتى إذا سوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال أتوني أفرغ عليه كترا فما استوى أن يسخروه وما استطاعوا له نبيك ولا خجل رحمة من ربي فإذا جاء وحده ربي وجعله دكا وكان وعد ربه حقا وتركنا بعدكم يومئذ يموت في بعد ونفيك في السور فزعمناهم زميا وردنا جهنم يومئذ للكافرين أرادين الذين كانت أعينهم في جتين ينزل ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين أضل معيوهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسبون سنيا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيهم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آيات رسولي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحد একটা সূরা কাহফ শেষ করলাম আব্বা। আচ্ছা আম্মু, আই লাভ ইউ, ভালো থেকো। হ্যাঁ আচ্ছা, তুমি ভালো, তোমার শরীর ভালো আছে বাজান? হ্যাঁ আলহামদুলিল্লাহ ভালো আছে এখন। হ্যাঁ দেখে দিলাম।